السلام عليكم الاخوان الاخوات، لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنى من الله تكونوا بخير، تكونوا في صحة جيده. واليوم راني جيت لواحد السبيطار هنايا تاع النيم، كبير، واحد السبيطار غادي نقول لكم كبير كبير بزاف. وراه والله الا جيت عنده تقريبا ما عرف شحال، تقريبا شي 20 عام باش جيت له، ومازال كيتبنى ومازال كيزيد. ها انتم راه مازال كيبنيوها. شوف شوفوا الكروية مازال كيبنيو، والله الا مازال كيبنيو. ايوا دابا ها انتم راني جيت، يلا حطتني طاكسي، راكم شفتوها في ال live. ودابا ان شاء الله غادي نمشي ندخل لداخل وغادي نتبع شنو كاين وشنو غادي ندير. المهم جيت على واحد ال bilan اللي غادي نديرو معاكم. المهم هانتوما نتمنى نتبع معكم المراحل كاملين. شوفوا هذا الزيتون راه بصح هنا، ولا لا؟ كتحبني غير الكذوب، بصح راه الزيتون تاع بصح، والله الا الزيتون تاع بصح. هانتوما شوفوا، تبارك الله ما شاء الله، الزيتون تاع بصح. هانتوما غير في le pot مزروع غير في، تبارك الله قداش. هذا هو l'hôpital ديال النيم. هذا راه الطبيب غير ديال المخزن. بعد ما بدلت الطبيب ديالي اللي كنت كنمشي عنده ما بقاش، وبدلت انايا، ولكن جيت عنده قبل وحبست وعاود وليت دابا. هانتوما هذا الجناح هذا عاد تبنى، وهنا عاود راه كيبنيو. هانتوما انا شنو كيديروا. المهم هنايا les taxis راه واقفين بزاف، كل واحد كيتسنى المريض ديالو باش يديه. هانتوما واللي كيجيو، حنا اللي جينا راه حطونا، واللي كملوا، كاين اللي بات، كاين اللي، المهم هادو ديال الصباح، هادو اللي باتوا هنايا دابا راه كيمشيو بحالهم، ولكن حنا اللي جينا غادي ندخلوا وغادي نشوفوا شنو غيديروا معنا. المهم الاخوة الاخوات، ان شاء الله غتبعوا معايا المراحل من الاول حتى التالي، وان شاء الله انا غادي ندخل. المهم شكرا للجميع. انتم الله يجعل قلوبكم يا ربي تكون خضراء بحال هكا، والله والله يا ربي قلوبنا تكون خضراء هكا الشجرة. ما عنديش. انتم غادي نمشي معكم عاود هنايا نوريكم واحد المنظر، ما بغيتش نخلط لكم الناس. انتم نوريكم عاوتاني هنايا، شوفوا انا المنظر والزيتون، تبارك الله. انتم شوفوا الشميشه، شوفوا الزيتون، شوفوا تبارك الله الزيتون، تبارك الله الزيتون. ودابا غندخل هنايا ان شاء الله. ايوا تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخير وتشوفوا كاع المراحل ان شاء الله، ونتمنىكم ان شاء الله تشجعوني ولايكات وكومنتات، والله يحفظكم كاملين. ما بغيتش نقول شي واحد ونص الاخر ولا شي وحده ونص الاخرى. المهم شكرا شكرا دابا، شكرا، الحمد لله. المهم انا داخله للسبيطار، يلا شكرا لكم. دابا انا دخلت la chambre، وحطني مول الطاكسي. هانتوما كتشوفوا produit ديال اليدين باش نغسلو، باش نحتفظوا على النظافه. هنا عبرونا، والله لا عبروني. هنايا الميزان، ها هو عبرونا الميزان. انا ما نقدرش نوريك، راه حنايا ثلاثة بينا. ها هي بلاصتي انا، هي هادي. هانتوما كلشي ما دايرينش الغطا الملايه، وانا درتها. هانتوما فيا البرد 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 البرد، جاني واحد البرد. ها هي هانتوما حتى الاخت هادي ما كانش فيها. هذا هو السبيطار، شوفوا تبارك الله، نقول لكم تبارك الله. لا يجب عنده شي واحد اولا، والله لا يجي شي واحد عنده السبيطار، والله ما كنحملش السبيطار، ولكن ضروري باش نجيو للسبيطار، ضروري باش نتبعو التحاليل ديالنا ونتبعو الفحوصات وكل شيء. هانتوما راه هذا راه جيت له وقيله يمكن واش نقول لكم 20 عام وكيتبنى ومازال كيتبنى، مازال كل خطره يزيدوا فيه جناح، كل خطره يزيدوا فيه جناح. راه فين كنت قبيلة لا شفتو في ال live، ودابا راني الفوق في ال deuxième étage. هانتوما المهم ملي دخلت هنايا ما درت حتى حاجه، طلعت لي السخانه وجاوني les courbatures وجاني كلشي، وقالوا لي صافي ما نديروا لك حتى حاجه. انا جلست هنا معكم، قالوا لي ما نديروا لك والو، غادي تمشي نكملوا معاك داكشي وتمشي بحالك، ما غادي نديروا لك حتى حاجة حتى تهبط السخانه. والسخانه بقات في 37 صافي 4 سوايع، ومن بعد دابا راه طلعت ل 38، 38 8، طلعت لي دابا 38 8 هذه واحد الساعه، ودابا راه طلعت ل 39، دابا راه طلعت ل 39. ولكن في البلاصة جاو ملي شافوها طلعت بزاف داروا واحد ال produit. المهم عطاوني شي دواء شربته وداكشي. وقال لي خدي واحد la douche. قلت لهم ما نقدرش ندوش دابا، ندوش ونمشي بحالي. قال لك تمشي؟ قلت لهم يا سلام يا سلام، نمشي بحالي ما نجلسش هنايا. قال لك غنبدل لك ال chambre ونعطيك ال chambre بوحدك جلسي الغدا. قلت لهم لا، غادي نمشي بحالي، غادي نمشي بحالي. ايوا وقال لك تبعي غير Doliprane كل 6 سوايع تبعيها، ان شاء الله غادي يكون الشفاء، قالوا لي. ومن بعد جابوا لي هذاك تاع النيف، هذاك le test، ما غاديش نقول لكم على من. داروا لي واحد le test في نيفي ودار لي واحد التحليله تاع، المهم تحليله اخرى راه معروفة كتبع داك سميتو. والحمد لله ردوهم، قالوا لي من هنايا ساعة من قبل ما تخرجي غادي يردوا عليك شنو كاين. والحمد لله والشكر لله، والله زعما مقابلين داكشي بنظام وكلشي عندهم زوين. والماكله عطاوني الريجيم، والله الا درت الفيديو على الماكلة دابا نحط لكم شنو عطاوني. عطاوني العدس، عطاوني اللوبيا خضراء، عطاوني واحد الحوته، واحد النص ديال الحوته ياكلوا غير داك ال bébé مول عامين. وعطاوني شنو اخر؟ عطاوني جوج شناب البطيخ، انا كناكل بطيخه ولا نص بطيخه. وعطاوني شنو اخر؟ صافي، وعطاوني واحد الفرماج هذاك اللي فيه كحل، ما كناكلوش، ما كيعجبنيش داك الفرماج مع سميتو، ما نقدرش نقول لكم السميه، sinon الاخوان حاطين عليا والاخوات غنقول واحد السمية غادي ينوضوا يضحكوا عليا بلا ما نقولها. هو المهم شكرا لكم متابعين، شكرا لكم ال live ديال الصباح اللي بقيتوا معايا وتبعتوني. رغم ذلك ما بغيتش باش نبكي معكم، ولكن واحد ال commentaire تاع الاخ دريس اللي تعرفت معاه غير ماشي مده كبيره، والله داك التعليق توشاني بزاف. قال لي والله قال توشاني بزاف داك التعليق، وصافي وطرطقت وقطعت ال live وبقيت كنبكي، ولكن راه اختو بيا. ولكن الحمد لله انا قابله المرض، الحمد لله راني دائما معاه ودائما مع الدويس. راه كنقول لكم مرة مرة ما كنبغيش نحكي لكم كل نهار المرض، لا داعي. حنا بغينا نضحكوا وبغينا نشطوا، بقاو نقول لكم ها المرض ها المرض ها المرض، لا داعي. راه ملي كنمشي ندير ال kiné كنوريكم، ملي كنمشي للطبيبه كنقولها لكم، ملي كنمشي laboratoire تنقولها لكم، ملي اي حاجة كنوريكم شي شوية في ال live وكنقول لكم انا فين غادا. ولكن الفيديوهات راه ما كنخدمش عليهم. راه كنت كنخدم على الفيديوهات وكنبين هذا الشيء، والله راني كندير غير ال live. ال live راه ما فيه حتى شي حاجه. كاين متابعين ال live كيجيو غير ال live، ولكن متابعين القناة راه ما متابعين الفيديوهات ما كيمشيوش للفيديوهات. دابا محبي ال live كيمشيو غير ال live، ابدا واش يمشيو الفيديوهات. بغيت نقول لكم هذا الفيديو نتمنى من الله تبارطاجيوه ويعجبكم. والمهم ما عاودت لكمش كثير، عموم غير شي شويه. المهم غادي نقول لكم الله يحفظكم الاخوان والاخوات. هانتوما راه بلاصتي، شفتوا السخانه اللي فيا، ودابا والله الا راني مازال كنرجف والسخانه طالعه عليا. بغيت تقول هاد العجب ما منين جاني. والبارح كنت بخير حتى 2 الليل، راه قلت لكم 2 الليل صافي ضربتني ديك الفيقه ولقيت راسي الحلق ديالي بعدا بداني بالحلق ça va pas، والسخانه ماشي شويه. وانا تفطرت درت معكم ال live، ما قلت لكم حتى شي حاجه، قلت لكم راني شوية ça va pas ونيفي تبدل، هضرتي تبدلات، ولكن قلت صافي ماشي مشكل، راني دائما هكا. ما عندي الحساسيه، عندي l'allergie، غادي واحد الحساسيه، المهم دائما كنصوني عليها. قلت وقيلا غير من l'allergie، يمكن شي حاجه، يمكن respirit شي حاجه، يمكن هذه، ولكن لا، les courbatures بزاف وداكشي. ولكن الحمد لله والشكر لله. يا اعز ويا اغلى متتبعين، نتمنى هذا الفيديو ان شاء الله تبعوه وتساندوني وتطلعوا باللايكات بالكومنتات فضلا وليس امرا. راه نقدر نحط لكم في هذه الليله، ولكن يمكن ال live ما غنحلش معكم ال live الا مشيت عاد. راه دابا قالت لك ثاني جاونا التحاليل وكل شيء ديال هادشي اللي داروا لي دابا، قال لك عاد نطلقوك. قالت لك الا طلقناك يمكن نطلقوك مع وقيله، قالت لي مع 6، قالت لي دابا راه 5 العشيه، قالت لها باقي قدامنا الوقت. قلت لها نمشي بحالي، قلت لها ما نجلسش. قالت لي لا بغيتي، قالت لي نعطيوك la chambre بوحدك. قلت لها لا، لحقاش انا كيديروا غير تحاليل وشي داخل شي خارج. و la tension طلعت لي 15 ونص، دابا طلعت لي 16، ما عرفتش عمر la tension ما طلعت، دائما 11، دائما 10، 9، هاد النهار طلعت، ما عرفت واش من stress واش الخلعة ولا والله ما عرفت. المهم الاخوان غادي نخرج معكم شوية ملي نكون هابطة في السبيطار، وفي الدخلة ندير لكم هذا، ندير لكم عاوتاني في الدخلة، من الدخلة غادي ندير معكم، نكمل معكم الفيديو ان شاء الله. وشكرا لكم يا اغلى ويا اعز المتتبعين، والله راكم عزاز وغاليين، وحق الله راكم في القلب. بلا بكم راه ما كاين والو، وراكم عزاز عزاز اللي كنقول لكم والله الا نعمه الاخوه، نعمه الصداقه، نعمه كل شيء. تبارك الله عليكم، ما شاء الله عليكم، الله يحفظكم والله يخليكم ليا يا ربي العلي العظيم. هانتوما دابا من بعد ما خرجت من هنايا، راه هو l'ascenseur يا حبيبتي، كلشي احمر، كلشي احمر، الخطر الخطر، كلشي احمر، كلشي احمر. انا يا مالي لي هو هذا، كل حاجة كنقول تمشي. هانتوما. ودابا انا غادا نخرج، انا خارجه، راني مازال فيا السخانه، لكن كنمشي بحالي. جلسي حتى لغدا كامله. نمشي. ما نجلسش. هنايا عاوتاني شنو داك الجناح، والله ما عرفت شنو فيه. المهم التخربيق هنايا، هنا العمليات د العينين، د الراس، كبير كبير كبير. هاد الطبيب هذا في واحد المدينة ماشي كبيرة ولكن كبير ما شاء الله، كبير بزاف. اللي بغى يجلس هنا، اللي بغى يجلس هنا. بغى واحد الطبلة كيعطيو للناس ياكلوا، ما عرف علاش حاطين الماكلة وداكشي، ما عرفتش علاش. هانتوما اللي بغى يجلس هنا يجلس. وهنايا ملي كنجيو، ولكن بحال انا لا، انا جيت هادو اللي كيجيو اول مرة كيجيو يدوزو هنا، اول مرة يجيو السبيطار كيدوزو هنايا باش ياخذوا واحد ال ticket وكيعطيوهم ديك la carte ديالهم باش كيسجلوهم، باش كيعرفوا فين يمشيو. ولكن انا لا، انا دزت نيشان على spécialiste، ما دزتش كاع من هنا قبيلة، طلعت نيشان للجناح فين مشيت. هانتوما يعني كلهم هادو بيرويات، ملي كيجيو يدخلوا، عرفتي انا كنت جي الصباح تلقاو السوق السوق السوق، كلهم هادو بيرويات، ما عرفتش كاين شي 40 بيرو ولا هذا، كلهم كيعطيو ديك النمرة ويعطوك السمية ويعطوك فين تدخلي فين تمشي. طيب الراس، المهم ولا القلب ولا هذا، المهم اي طبيب غادي تبعتيه غادي يعطوك فين تمشي. هانتوما هنايا l'accueil، هادي l'accueil، الا تلفتي ولا ما عرفتيش كتجي هنا كطلبيهم يوريوك، سيري هنا ولا سيري هنا ولا. نتوما هنا الناس راه جالسين، كاين restaurant. ما نكذبش عليكم، عطاوني واحد الماكلة والله ما كليتها، عطاوني واحد الماكلة والله ما كليتها. غير قبيلة هنايا خديت عليه شي حاجه، دابا راه الطاكسي قرب يجي، ما بقاش الوقت، ولكن جيت خديت شي حاجة هنا. نتوما ال restaurant راه Et il vous a peut-être fait une chaussure trop serrée qui a fait gonfler le pied. Et quand ça a gonflé, ça a frotté, ça a ouvert le pied. هنايا كاين تشري الماء، بغيتي تاكلي شي حاجه، بغيتي نوريكم شويه غير restaurant. Pendant 3 ans, vous n'avez pas eu de problème avec cette chaussure que je vous ai donnée. عاوتاني الا بغيتي تخلصي غير تعطي كارطة ولا شي حاجة تخلصي هنا وتاكلي. المهم ودابا ان شاء الله غادي نخرجوا، on va sortir، on va sortir. المهم انتم السبيطار كبير. المهم الاخوة والاخوات، غادي نقول لكم دعموا هذا الفيديو هذا، راني عاودت لكم كل شيء، ما خبيت عليكم حتى حاجه، شنو وقع لي، شنو صرا لي، والله الا كلشي قلت لكم. ونتمنى ان شاء الله، نتمنى ان شاء الله دعموا هذا الفيديو وتزيدوا اللايكات و les commentaires وكل شيء. لكن يمكن تنظن ما نعرف، راه قالوا لي خصك تحبسي 3 ايام، reposer مزيان مزيان مزيان، حيت لي خذي غير الدواء ديالك وارتاحي. وهذا ونمشي للطبيب، قال لك خذي الطبيب هذاك الدكتور ديالك ال médecin généraliste، طبيب عام، نشد مع rendez-vous، قال لك عاود سيري شوفيه وكملي معاه. voilà، هما عطاوني باش نبدا واحد 3 ايام، ولكن غادي نكمل مع الطبيب ديالي. المهم الاخوان الاخوات، غادي نقول لكم شكرا لكم جميعا، شكرا على هذا ال live اللي تبعتوا معايا، شكرا كاع اللي ساندني، شكرا اللي عيط عليا، شكرا اللي تكلم معايا، شكرا اللي صيفط لي audio، شكرا اللي صيفط لي message. بالخصوص كاين الناس اللي تواصلوا معايا اللي ما عمري هضرت معاهم، تواصلوا معايا، كنقول لكم شكرا شكرا شكرا، الله يحفظكم والله يخليكم ليا. ونتمنى ان شاء الله المسيرة تزيد للامام ونكمل معكم ان شاء الله. وشكرا للجميع ومع السلامه، مع السلامه، مع السلامه. انا خارجه بحالي دابا، انا خارجه.